हमारे रशीद से मेहमान और हमारे जो कि हमेशा अपनी मोहब्बतों से नवाजती अपनी शफकतों से आपकी नवाजा और तशरीफ लाए आपने तशरीफ लाकर इस मजलिस को मजीद रौनक बख्शी। मैं कारी साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो तिलावत फरमाए और हज़रत की तिलावत के बाद जो हमारी खानका के तलबा हैं उनकी जिन्होंने हिफ्ज़ किया उनकी दरखास्त होगी उसके बाद साहब दुआ फरमाएंगे और फिर इंशाअल्लाह नशिस्त का इख्तिताम होगा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي جاهد ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا فخانتاهما
فلم يغني عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة عبادنا صالحين فلم يغنيا عنهما من الله شيئا فلم يغني عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين فلم يغنيا عنهما من الله شيئا فلم يغنيا عنهما من الله شيئا فلم يغنيا عنهما من الله شيئا الله سبحانه وقيل ادخلا النار مع كانتا عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين وضرب الله
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون ونجني من القوم ضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وصدقت بكلمات ربها وكتابه ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه
وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين وصدقت بكلمات ربها وكتابه ومريم بنت عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكتبه وكانت من القانتين. ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الذي خلقك فسواك فعدلك
فسواك فعدلك فسويك فعدلك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك الكريم الذي خلقك فسويك فعدلك يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسويك فعدلك في الذي خلقك فسواك فعدلك يا أيها الإنسان غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا تكذبون بالدين كلا بل يكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين ما شاء الله. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما
ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله صدق الله